عش مبروك منه. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. راعيها من هو؟ راعي البل ابوك. والله ونعم. يا مرحبا يا ابو حشر ولا تعبت؟ لا ندمت، انت جيت بس. سلمت الخلاف والتلاف وشلون الديره يوم انك مشيت معاها وشلون الامور. والله اشتقت لك اشتياق وفقدتك هنا في الحوي والربع يسالون كلهم والعالم يسالون. وقول الرجال عند ابله الرجال بسلم من على جيتك بسلم. هلا يا ابو سعود. كلام غير صحيح. لو لا صادق. اما جانا بعد وصلنا نرجع لها. الرجال هذول يدورون مشاكل وانا رجال. تدري ايش؟ يا عمي ما عليك منهم. كفو يا هذه سقرك سقرك. هذه ترى الهادي بدل. انت متأدب. اي والله انا متأدب. خوالك هذول يدبهم وانا عم. ابو حشر علومك معك ممدوح بن نور المطيري. واجبك نزلت عند الكبينه واعذرنا في القصور. الله يجود عليك وانا اخوك ممدوح ويبيض وجهك ويجمل حالك. ما قصرتوا ولا حولكم قصور. انا يا الربع من امس امشي في ديار مطيري كل ما جاني لحيه الغانمه وعزمني واعتذرت منه لظرفي وشغلي راح جاب ذبيحته ونزلها في الشبك. الله يجود عليكم ويكثر خيركم ولا بغريبه مطير. انتم اكرمتونا وجب علينا حق ان نشكركم ونثني عليكم. وانتم اهل الكرامه واهل العلم الغانم. والشاعر يقول اللي جهلت مطير وافينا الاشبار. من لا يعرف مطير يسمع خبرها علوه وعبد الله مثل ضلع سنجار وابراهيم مثل طويق صلب حجر. انا اشهد بالله انكم ما قصرتوا ورايتكم بيضاء. والله يبيض وجيهكم ويكثر خيركم. وقبيلة مطير قبيله نفخر فيها ونعتز من ضمن قبائل الجزيره اللي نحبها ونغليها. الله يجود عليك وانا اخوك ممدوح ويكثر خيرك انت وربنا.